मोहतरम जनाब साहबजादा वाला शाह हज़रत अल्लामा अब्दुल वहाब जलाली साहब नहायत अदब से इल्तिमास गुज़ार हूँ कि आप हमारे क़ुलूब व अज़हान को अल्लाह रब्बुल आलमीन के लारैब कलाम कुरान करीम की आयात मुक़द्दसा से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएं। जनाब अब्दुल वहाब जलाली साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد هل يراكم من أحد ثم صرفوا صرف ثم صرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف فإن تولوا فقل حسبي الله
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا. الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك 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 ورفعنا لك ذكرك. سبحان الله. الذي
رفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله